عين بساعتي وعلى الساعة بس اسال، مو قد الزعل. هسه انا ليش ازعل؟ عين بساعته وعلى الساعة بس اسال، مو قد الزعل. هسه انا ليش ازعل؟ بلساني قلتها انتهت الله وياك، عساني لا قلتها وعسى لساني انشل. جا هي سوالف واقدر بلياه، موتني البعد. شوفوا لي صورة حل، اكتب له رسالة شلون خاف انبل الله، وخاف يقول راح ورجع يتوسل. كابوس القلق ماخذنا عرض بطول، شو ما متصل، شو قطع، شو طول. يسلب راحته وعافيته مني يغيب، لان بس الله يدري بداخلش محتل. صفيت بلا سبب اتعصب على الناس، والنفسية تتعب والوجه يذبل. الله. ساعة البس هدوم واطلع من البيت، يم عتبة الباب وراي يتبدل، وارجع.